أنا محمد عوض الزبن الصخري من المملكة الأردنية الهاشمية. قصيدتي بشعر مليون راح تكون عن رثاء الأم، بالذات أمي الله يرحمها. أهتم بقراءة الكتب ومشاركتي في شعر مليون لأوصل إحساسي فاقد حنان وحب وهديه للناس، وأنا أشهد أنه فاقد الشيء يعطيه. محمد الزبن الصخري من المملكة الأردنية الهاشمية. حياك الله، تفضل يا محمد. بس كلمة لي الشرف أني أوقف أمامكم بعد متابعة 15 سنة وربيت على شعر مليون. شرف لنا. حياك الله. أول مشاركة هذه؟ أول مشاركة. تفضل محمد. فقدتك يا الحنان اللي مغذي قلبي ومرويه، وغبتي يا الكفوف اللي بقلب الليل تدعيلي، تقهويني من طيوفك غلا يورقني مقهويه، ولا هزيت لك فنجال من حبي وتبجيلي، عسى يصبح وسع صدر الفضاء قبر غفيتي فيه ويسقيك الولي من غيم دعواتي وتهليلي. زرعتي غرس لكنك رحلتي، والبشر تجنيه ظلاله للبشر واحه، ولا شحت هماليلي طموحك كان ديجور الجهل بالعلم كيف اضويه، وحلمك كان كيف انجح واكون الفارق بجيلي. العينك يمي الدرب المميز من صغر ماشيه، ولجلك كل صعب يزول تحت قدام تذليلي. يموت الياس من غيظه وغيث الحزن ما يحييه، ليا مني ذكرتك يا نعيمي في مقابلي. سلامتك. وانت سالم يا محمد. انا اجهز القصيده، قصيده جميله، واتمنى لك كل التوفيق. محمد شاعر محمد جميل، احساسك جميل. رحمه الله على الوالده، سلان يسكنها فسيح جناته. حتى لما تطرقت لابياتها، يعني دائما ابيات الرثاء او الحديث عن هذا الموضوع يكون في شيء من المباشره والسطحيه، لكن جيت بشكل مختلف. عسى يصبح وسع صدر الفضاء قبر غفيتي فيه، اسقيك الولي من غيم دعواتي وتهليلي. شاعر جميل واحساسك جميل، ولنا الشرف انك تتلمذت بهذا المستوى على شعر المليون. انا اجيزك يا محمد. لي الشرف والله. فعلا يا محمد، قصيدة جميلة صادقة، والصدق هذا ترجمته وأحسن ترجمته إلى شعر. الله يسعدك. تجاز بالإجماع. نعم. تجاز بالإجماع وتنتقل معنا. الحمد لله، تجربة جميلة، وقدمت ما يرضي شعريتي أنا كمحمد الزبن، وخصوصا أن النص بالوالدة الله يرحمها. طموح كل شاعر أن يصل شعر مليون وياخذ لقب شعر مليون.